دايرين هانيه بخير؟ وسيم شويه، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير، الحمد لله. سمحوا لي البنات، غبرت عليكم والله العظيم. شكون خلاك اختي؟ اختي شنو نقول لك، دعيو ليا مع وسيم. طاح البنات، طاحوا. هانتوما غادا به دابا باش نسواني ليه. طاحوا البارح، طاح وتثقبات ليه الجبهة ديالو، وديتو للسبيطار وخيتو ليه. المهم داروا ليه الغرزات، صافي هذاك طاح صافي. دابا اليوم غادي نديه باش نسواني ليه، جبت معايا الدواء نسواني ليه. وهذا عطاوني البنات واحد البوماده باش غنبقى نسواني ليه هكا في السبيطار، وعطاوني l'écran solaire ديالو حتى هي يبقى يديرها على وديت ما بقاش ليه ال cicatrice. صافي واحد البوماده ديال ال cicatrice شميشه. والله الا جاية كنجري، راكم عارفين خليت غايتو والاخر الصغير فايقين تيبكيو مولفيني. صافي جيت غير على رجلي. المهم هاني دابا واصله، غندخل باش يسوانيو ليه الشرح وهانتوما معايا. البنات هنا راه دخلنا. المهم direct دخلتو عند هذيك، بقيت جالسة في كرسي غير كنشوف قديش صراحة نبقى حداه. مع قالت لي مع بقات كتجبد كتحيد لي ديك الفاصمه لصقات ليه في الجرح، مع كان فيها الدم، صراحة صعيبة والله. يلا يلا نمشي للدار، يلا خرجنا يا البنات. عرفتو قلبي كاع ما استحمل. قالوا لي دابا هاد الخيط شنو اللي كيتحيد بوحدو، هاد الخيط دابا خصهم هما يحيدوه، فهمتوا؟ هما اللي غيحيدوه ليه ملي تبرا ليه، اللي برا ليه داكشي هما اللي غادي يحيدوا ليه الخيط. واش يصبر ليا ولا ما يصبرش؟ والله البنات لا لا اله الا الله وصافي وحق الله. باسي راه كلا دقت هنايا ويديه غير دابا ما باينش الدار وشوفوا. الله يهديهم، الله يهديهم البنات. المهم بعدا راه طاح ليا في هادوك ديال البوطات فيهم الصداع وداكشي، ودخلت فيه حديده، فهمتوا؟ دابا انا ملي جيت عند هادو فاش ديت ديك الساعات urgence ما دقوش ليه البرا ديال الصداع، حتى جيت انا للدار عاد قلت لهم راه طاح في الصداع وداكشي، ولكن ما دقوش ليه البرا، ما عرفتش. خاصني دابا نعاود نرجع عندهم، نعاود نرجع باش نقول لهم يدقوا لي البرا ديال الصداع. المهم نتوما معايا. والله البنات الا كنت بغيت نصور معكم شحال من حاجة. البارح مشيت للموسم، واخا كان في هاد الحالة هادي، ولكن بغيت نخرجو من هاد الكآبة، نديه زعما الموسم يفوج شوية، وديتو الالعاب وما بغاش يلعب البنات. قال لك انا ماشي صغير، كيلعب غير في داكشي اللي ما خصوش يلعب فيه. صافي ديتهم شافوا الطبوريضه وداكشي، ايوا رجعت شريت شي لعيبات، تنمشي للدار ونوريكم. صافي ها نتوما يا اختي الهبطه المدينة ديال طلع وهبط هي هادي. ما كرهتش ندخل الموسم، ولكن والله الا خليت الدراري قريب ليا، كاين غير هنايا في هذيك الدورة. ولكن غادي نمشي نشوف واحد من التليفونات، بغيت ناخذ شي تليفون وصافي ونمشي للدار. غايبان لكم والو على وديت الشميشه دايرة. قلت لكم دابا تلاقيت واحد السيدة كنعرفها، المهم راكم عارفين بخير بخير. صافي قالت لي هذاك الخيط راه تقدري تحيديه غير انت في الدار، ولكن والله ما نقدر في راسكم، انا كاع ما نقدر نقيس بحال هذا الشيء ولا والله. ايوا صافي دابا غادي نمشي. انتما معايا كتبوا لي في التعليق اختي شنو ندير، والله الا صعيبة. يلا واسي. ايوا البنات هذه هي اللي قلت لكم جبتها في الموسم، صراحة عجبتني ورخيصه يا البنات، والله رخيصة صراحة. في الاول قال لي 80 درهم، صافي بقيت معاه حتى خلا ليا ب70 درهم. صراحة كاينين المعينات زوينين وكيتقاموا عليك رخاص والله، بحال دابا هادو بحال هكا. المهم استعمال يومي زوينين، كيتغطاو وعندهم البلاطو ديالهم كيتجمعوا زوينين، ديال 6، كاينين وقيله حتى ديال 4. المهم خديت ديال 6 مزيانين، تجمعي كلشي وتحطي. بالنسبة لهاد الطاسات راهم ديال الزاج، هانتوما كما كتشوفوا زوينين، تقدري ديري فيهم ليدام، تقدري ديري فيهم مكسرات. صافي خديت هاد الصينية حتى هي، هاد الصينية راه déjà درت فيها اتاي في الصباح اختي. المهم تتقولوا لي كي جاوكم. ايوا هذا السي غيتو هذا كنلعبوا معاه انتوما يا اختي، ولدي كيلعب بالبيكالا. خي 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 داكشي. انا نعطيك واحدة اخرى، هاك غيت هاك.